سمعنا سابقاً أن الشخير قد يسبب اختناقات خلال النوم. هذا قد يكون منطقياً لاتصاله بالجهاز التنفسي، لكن أن تصل أعراضه لتتسبب بأمراض خطيرة بعضها يؤدي للوفاة، هذا شيء مقلق. باحثون في الصين أجروا اختبارات على آلاف الأشخاص الذين يعانون الشخير، ووجدوا أن أكثر من 19,000 منهم تعرضوا لسكتات دماغية. لكن ليس هذا فقط، المقلق في الدراسة أنها وجدت أيضاً ارتباط الشخير بأمراض القلب والسكري وأيضاً ضغط الدم وغيرها من الأمراض الخطيرة. ما علاقة الشخير بالسكتات الدماغية؟ الشخير هو عرض لمرض له علاقة مع السكتات الدماغية، هو توقف التنفس النومي أو توقف النفس أثناء النوم. توقف التنفس أثناء النوم هو اللي له علاقة مع السكتات الدماغية وارتفاع الضغط الشرياني ومرض السكري. طب كيف يمكن للشخير أن يتسبب بكل هذه الأمراض؟ حتى الجسم يأخذ حاجته من النوم لازم يمر بمراحل النوم الحقيقية الأربعة، اللي هي مرحلة الغفوة، النوم الخفيف، والنوم العميق، وفترة قصيرة هي فترة بسموها نوم الأحلام أو إلى آخره. فترة النوم العميق هي الفترة اللي بصير فيها ريفريش للجسم وللخلايا، يعني معنى هي اللي بتتنقى فيها الخلايا والأكسجين بيوصل لدماغنا بشكل جيد. عندما بيتوقف التنفس لأسباب الانسدادية، التوقف بالتنفس يؤدي إلى نقص في الأكسجين، نقص الأكسجين يؤدي إلى ارتفاع بغاز CO2 اللي هو بينبهنا الدماغ حتى نرجع نفيق. عملياً شو اللي بصير؟ وقت اللي نحن ما بندخل بمرحلة النوم العميق، يعني فقنا قبل ما ندخل مرحلة النوم العميق، عملياً ما صار أكسجين جيد للدماغ، ما صار ريفريش كويس للدماغ. فهي هي النقطة اللي بتأثير تؤدي إلى موت بعض الخلايا بالدماغ، والخلايا الدماغية غير متجددة. في بعض الناس يشخروا بشكل طبيعي وعادي من التعب مثلاً، أو من امرأة حامل مثلاً تكون تعبانة، وفي شخير اللي بنتكلم عليه اللي هو الشخير اللي يسبب الأمراض وبيسبب الموت. كيف أقدر أفرق بينهم؟ الشخير الطبيعي هو دائما شخير مثل ما ذكرت حضرتك، بيجي وراء التعب مؤقت خفيف. الشخير عندما بيكون مستمر ويومي وبكون عالي الصوت، صوت الشخير بيكون جدا عالي وبيتواتر معه أحيانا مو بس شخير عالي، بصير بيقطع، يعني بصير بينخفض وبيرجع بيعلى، بينخفض وبيعلى. فهون في علامة هون انه في نفسك عم بيوقف، يعني اكسجتك عم تنقص، يعني انت معرض للخطر. اضافي لهيك انا وقت بشعر حالي اثناء النهار، شوفي اثناء النهار انه انا ماني فريش كويس، يعني ممكن دائما نعسان، تركيزي ما جيد، فهذا كله علامة انه انا ما باخذ حاجتي الليلية من الاكسجين. معناتها الشخير هو مو بس صوت، هو مرض. اضافي لهيك ليلا غير صوت الشخير، احيانا انت بتشعر على حالك انه بتفيق اثناء النوم عده مرات ليلا، فهالفيقه هذه علامه انه انت ما عم بتنام منيح، ما عم بتوصل مراحل النوم العميق.